قانون قيس السابع: لأن الحياة لن تعتذر لك أبدا، تعلم أن تتجاوز. السلام عليكم، معكم قيس. من زمان ما صورت مقطع صح، لكن هذه المرة المقطع مختلف عن كل المقاطع. هذه المرة حيكون مراجعة لمسلسل ما وراء الطبيعة. المسلسل هذا عمل جدل كبير جدا، لأنه بعض الناس قالوا إنه مبالغ في تقييمه المرتفع، وبعض الناس قالوا يستحق التقييم العالي. لذلك أنا حبيت أدلي بدلوي وأتكلم عن هذا المسلسل بحكم خبرتي السينمائية. الحمد لله ما عليك، ما راح أحرق أي شيء عليك، أو حتى إذا قلت حاجة حتكون إما سطحية أو جزء من الحلقة الأولى. وإذا بحرق ترى ححط تنبيه، لأنه في النهاية هي مراجعة، فأكيد أنا راح أتطرق للمواضيع اللي فيها حرق. ما وراء الطبيعة هي سلسلة روايات كتبها الدكتور والروائي أحمد توفيق. تتكلم أنت عن 80 سلسلة أو 80 جزء تقريبا. تتكلم عن دكتور رفعت إسماعيل اللي بيحارب الوحوش الأسطورية أو الخرافات الحقيقية، ويعتبر أول مسلسل مصري بل حتى عربي مبني على رواية من إنتاج نتفليكس. تصنيف المسلسل هو رعب وتشويق ودراما. الشخصيات الرئيسية في المسلسل هو دكتور رفعت إسماعيل اللي قدم الدور أستاذ أحمد أمين اللي كان رئيس تحرير مجلة باسم سابقا وممثل كوميدي، وهذا أول دور جدي له. ورازان جمال بدور ماجي، وسماء إبراهيم بدور رئيفة، وآية سماح بدور هويدة، وريم عبد القادر بدور شيراز. والمسلسل كله على بعضه من إنتاج شخصين، عمرو سلامة وماجد الأنصاري. تدور أحداث المسلسل عام 1969 مع أستاذ أمراض الدم في الجامعة اسمه دكتور رفعت إسماعيل. دكتور رفعت إسماعيل عبارة عن محرق الدخان، يعاني من الربو، شخص ملول، شخص سوداوي، شخص ما يحب البروتوكولات الحياتية المعروفة، عيد ميلاد وكلام فاضي. لا، إنسان تشوفه ممكن تقول إيش كمية السوداوية اللي بتطلع من البني آدم هذا. يحب يفكر كثير، ودائما للأسف بيقول الكلام اللي ما بيفكر فيه. وشخص عنده قوانين، ودائما هو يحب يقتبس من قوانين ميرفي. قوانين سوداوية تقريبا، يعني من قوانين ميرفي توقع الأسوأ لأنه هو ده اللي حيحصل، ولو كانت هنالك احتمالية نسبة الخطأ ولو كان صغيرا فإنه حتما سوف يحدث. هي قوانين أنت ممكن تشوفها سوداوية، لكن في نفس الوقت تفكر فيها تشوفها واقعية نوعا ما. وعلى كل حال دكتور رفعت إسماعيل متأثر بقوانين ميرفي، لذلك أنشأ القوانين الخاصة به. ولذلك أول قانون من قوانين دكتور رفعت إسماعيل بيقول 1 زائد 1 يساوي 2 في أسباب تؤدي إلى نتائج. وهذه أول لقطة أنت ممكن تشوفها في المسلسل، إنه كوب القهوة حق دكتور رفعت بينكب مرة واثنين وثلاثة. فهو دكتور رفعت إسماعيل بيقول مرة الهواء، مرة في مسبب. المهم إنه هذه الحاجات ما تصير إنه في شبح ولا في حاجة بتطيحها ما وراء الطبيعة، لا ما في. ومن خلال أول مشهد لدكتور رفعت إسماعيل وهو خارج من الجامعة يقابل الصديقة القديمة له اللي كانت تدرس معاه في اسكتلندا، ماجي. ومن الحاجات الحلوة في المسلسل اللي أنا تعجبني شخصيا هو حديث دكتور رفعت إسماعيل مع نفسه. فلما يقابل دكتور رفعت إسماعيل صديقته القديمة ماجي يقول لها يلا تعالي تتعشي معانا مع عائلتنا. ولما أقول عائلة دكتور رفعت إسماعيل أنا ما أقصد أم وأخت وأب وأم، لا، دكتور رفعت إسماعيل بيعيش في زي العمارة فيها أبناء خالته وفيه أخته اسمها رئيفة، وزوجها اسمه طلعت، وعندهم طفل اسمه طه. فماجي تروح مع دكتور رفعت إسماعيل للبيت، وهناك راح تتعرف على الشخصية الجديدة اللي اسمها هويدة، خطيبة دكتور رفعت إسماعيل. طبعا هويدة بنوتة كذا شابة تحب دكتور رفعت إسماعيل، بينما دكتور رفعت إسماعيل للأسف هو تحسه حزنان عليها على إنها بتحب شخص زيه، لأنهم مرة فرق في اختلاف الأفكار. فمن خلال المسلسل انت حتشوف طبعا القصة الرئيسية اللي هو ما وراء الطبيعة مع دكتور رفعت إسماعيل، حتشوف قصة هويدة، قصة ماجي، حتشوف قصص كثير. وبس هنا ينتهي اللي بدون حرق، والحرق حيبدأ من دحين يبدأ الحرق. لذلك إذا أنت ما شفت المسلسل فوقف وخلاص، وقف انقز على الأخير وشوف التقييم حقي. دكتور رفعت إسماعيل وهو صغير كان ساكن في المنصورة زي ما قلت لك، لكن في نفس الوقت كان يحب يلعب مع بنت اسمها شيراز هذه من بيت الخضراوي هذول ساكنين في زي القلعة كذا، زي الفيلا أصلا. فدكتور رفعت إسماعيل بعد كل هذه المدة من اللعب مع شيراز اللي من بيت الخضراوي يكتشف في الأخير إنها كانت شبح. بس لما كبر صار يبرر لنفسه، صار يقول يمكن أنا كنت أهلوس وأنا صغير، يمكن. فصار يعني ما عنده موضوع شبح أو مدري، لا أنا أكيد هذه في مسببات، ما في شيء اسمه شيراز وشبح وجن، ما عندي الكلام الفاضي هذا. لكن في نفس الوقت أنت حتشوف إنه فعلا في واحدة اسمها شيراز هذه هي الشبح اللي بيطارد دكتور رفعت
رفعت اللي انت تقريبا من اول حلقة الى الحلقة الاخيرة وانت تعتقد انها هي تبغى تقتله او تبغى تنتقم منه، لكن في الاخير نكتشف انها هي كانت تبغى تحميه. الحاجات اللي عجبتني في المسلسل زي ما قلت لكم من انتاج نتفليكس، فانا حبيت اني اشوف الطابع النتفليكسي على المسلسل المصري. هذا التصوير اخذ طابع المسلسلات العالمية النتفليكسية اللي انت بتشوفها. يعني مثلا لما انت بتشوف دكتور رفعت اسماعيل بيجهز شنطته، بياخذ ملابس من الدولاب بيحطها في الشنطة، انت ما راح تشوف صورة كده على الدولاب بياخذ الملابس، لا، انت حتشوف صورة من بعيد كده لدكتور رفعت اسماعيل مع التسريحة مع المراية، فانت عينك اصلا راح تطلع في كل شيء كده، تخاف انه في المراية ممكن تطلع شبح او يمكن يتحرك السرير بالغلط. وغير كده تنسيق الالوان في الصورة الواحدة كده شيء مرة رائع. الملابس اللي بيلبسها دكتور رفعت متناسقة مع الالوان، يسموه التون اللي هو التدرج اللوني في الصورة، كان مرة مريح للعين. حاجة ثانية برضو عجبتني في التصوير، الحوارات اللي تكون في أماكن عامة أو في السيارة خصوصا. لما تشوف انت حوار في السيارة انت ما راح تشوف مثلا هي تتكلم مثلا كده والكاميرا هنا، ولا هو يتكلم هنا والكاميرا هنا، لا، انت حتشوف الصورة اما من مقدمة السيارة او من مؤخرة السيارة. وغير كده مع الحوارات اللي انت بتتفرجها، الالوان او الاضاءة اللي حول الحوار انت بتشوفها تناسب المشاعر اللي بيتوجه لها الحوار. يعني مثلا كانت في لحظة حميمية او لحظة حب انت بتشوف اللون احمر، تأمل او حاجة زي كده انت بتشوف اضاءة صفراء، فكان مرة عجبني صراحة، دخلني جو. باختصار كده تجسيد الصورة مع تجسيد الحالة النفسية للحوار كان بيرفكتو. نيجي للحاجة الثانية اللي عجبتني، الموسيقى والمؤثرات الصوتية. الموسيقى طبعا عال اقسم بالله العظيم من الحاجات اللي مرة عجبتني الموسيقى. يعني اتوقع ما في احد يتكلم عن المسلسل الا وذكر الموسيقى. يعني صراحة آلة الكمان او اتوقع في كذا آلة في الموضوع مرة حلوة. يعني تخيل لما تنتهي الحلقة انت بتسمع كذا موسيقى، بتتفرج على الكريدت كذا، بس تتفرج على الكريدت وتسمع الموسيقى كذا، يعني يبرد لك قلبك. ومو بس هذه الموسيقى الهادئة، لا، انت حتشوف موسيقى تلائم البيئة الحزينة، تلائم البيئة الرومانسية، تلائم البيئة المرعبة، الموسيقى التشويقية، الجري كذا مثلا، كل الموسيقى او الاو اس تي او الساوند تراك فخم. حاجة ثالثة، الألوان وإخراج اللقطات. الألوان زي ما ذكرت لك، ألوان كانت تناسب تجسيد الحوار، وألوان كانت تلائم طبيعة المكان. إخراج اللقطات طبعا عن كل اللقطات اللي قلت لكم إياها، السينماتوغرافي الرائع، كانت في بعض اللقطات إحنا متعودين عليها في المسلسلات والأفلام العربية، لكن في هذا المسلسل أنت حتشوف فكرة ثانية. يعني مثلا لما هويدا كانت تجري من الشارع لأنها شافت زي الوحش كده يجري وراها، اللقطة الأولى اللي أنت حتشوفها لما راحت تزور دكتور رفعت، كاميرا واقفة وأنت تشوفها من آخر الشارع تدخل على العمارة. اللقطة الثانية وهي تطلع فوق الدرج على رجولها بس. بعدين اللقطة الثالثة كاميرا من فوق العمارة وهي تطلع على السلم. فكانت هذه اللقطة كده 3 لقطات كده لنفس الجرية، عيشني الدور اللي أنا قاعد أجري مع هويدا. الحاجة الرابعة هي اللغة العربية، يعني خصوصا في أمور كثير بتشوف فيه لغة عربية فصحى في الموضوع، زي اللقطة اللي مرة كانت حلوة، قصيدة دكتور رفعت لماجي: لن نتوقف عن حبك يا ماجي حتى تحترق النجوم وتفنى العوالم. كانت قصيدة والله صراحة جلست استمتع كده مستلذ فيها مع الموسيقى المناسبة لها. رابط القصيدة في الوصف إذا انت حاب تسمعها. ومعلومة كده على الطاير، شفت المعلومات والمتاهة والفار وكل شيء مكتوب في دفتر دكتور رفعت اسماعيل، ترى كله كتبه الممثل احمد امين. يعني الدفتر هذا ما راح لناس كذا وكتبوا وقالوا للدكتور رفعت يلا سوي نفسك انك انت اللي كتب، لا كل شيء هو كتبه. ومن الحاجات اللي عجبتني في المسلسل البلوت تويست، اللي هي اللخمه، اللي هو اللي تحسب شيء في الاخير يطلع عكس ما انت تتوقع. زي مثلا شيراز، كيف انت تحسب انها تحارب طول الوقت في الاخير تطلع تحميه. زي لوي، بعدين اكتشف في الاخير انه كان هو لوسيفر اللي هو الشيطان. زي دكتور رفعت اسماعيل لما كان القانون الاول له لا يوجد هناك ما وراء الطبيعه، وبعدين في اخر لقطه في المسلسل بالتاكيد هنالك ما يوجد ما وراء الطبيعه. فهذه الحركات اللي طق كانت مره حلوه. برضو من اللقطات اللي عجبتني هي لقطه دكتور رفعت اسماعيل لما يعرف انه عقله هو المتاهه عند الجاثوم، فيبدا يقول انا المفروض اللي اتحكم في يعني في الاماكن هذه، فيقوم زي اللي يحيي الموتى ويقوم يطفي النار، فيبدا يتحكم في العالم الخاص به. كانت هذه اللقطه خصوصا لقطه اللي هو يقوم الموتى هذول اوف. طيب نيجي لشخصيات المسلسل. اول شيء الشخصيه الرئيسيه دكتور رفعت اسماعيل، هذا المفروض انا احمد امين والله ارشحه اوسكار، لين صراحه
الكاريزما اللي قدمها الدكتور رفعت اسماعيل كانت مهيبة. هيك كذا انت بتشوف كاركتر عظيم صراحة، تدخينه وجلسته وقوانينه. فصراحة انا انبسطت مرة بمشاهدة الدكتور رفعت اسماعيل. يعني اي لقطة بتروح لاي احد ثاني انا كنت بزعل صراحة، مستني اللقطة اللي ترجع للدكتور رفعت. رئيفة اخت رفعت كانت مرة كويسة، وهويدا ادى الدور البريء المسكينة كذا اللي مرة مؤدبة وكذا محبة لدكتور رفعت. برضو رضا اللي يعرج بس هو صغير، وهو كبير ما كانت فيه لقطات كثير، لكن هو صغير برضو ما في لقطات كثير، بس صراحة أدى الدور مظبوط. من الشخصيات الصغار طبعا شيراز اللي هي ريم عبد القادر قدمت أداء عظيم صراحة لشخصية شيراز. والشخصية الثانية من الأطفال اللي عجبتني مو طه، لا، ولد الخدامة اللي كانت في بيت الخضراوي، الولد الأسمراني، والله العظيم صراحة يعني عجبني. طب هذه الشخصيات اللي عجبتني، نيجي للأشياء السلبية اللي عكرت مزاجي، اللي خلتني لا ليتكم ما سويتوا كذا. السي جي اي اقصد فيه الحاجات اللي تتسوى بالكمبيوتر. يعني في عندك حلقة العساس كانت كارثة، يعني بغض النظر عن انه العساس كان اصلا في الاساطير والخرافات انه شخص مجهول وغريب، في الاخير طلعوا لنا اياه غوريلا. كانت والله العظيم غوريلا تصميمها مرة سيء. اوكي احنا نحط دائما في انه السي جي اي دائما في المسلسلات يكون ركيك، في الافلام يكون مبدع، لكن برضو كان مرة سيء في المسلسل. برضو في لقطة سي جي اي ثانية لما دكتور رفعت اسماعيل يكون معلق في احلامه بيطارد الجاثوم، يكون ماسك الباب كده وفجأة يدخل سكين. والله لما شفت السكين على طول قلت ايش هذا، والله مرة كمبيوتر واضح. ولا الطيارة لما سافروا من مصر لليبيا، ايش بس في حاجة يشكروا فيها في السي جي اي، بيت الخضراوي كيف كان حلو، بعدين يرجعوا لك اياه قديم كذا، انت تقعد طول الوقت تفكر طيب كيف شكل البيت الاصلي. هنا تعرف انه السي جي اي كانوا مبدعين. في بعض اللقطات صراحة كانت سوداء، كانت شديدة العتمة، كانت مو بس ارفع السطوع في اللابتوب او في التلفزيون، كنت ازيده لدرجة انه قاعد يخرب علي المشهد، لكن هذا لا يلغي جودة اللقطات الباقية. في بعض الشخصيات في المسلسل ما كانت ترتقي او كان حوارها بيطلعني خارج المود، بيطلعني برا المسلسل لدرجة قاعد ادقق. طبعا الانسة رازان جمال اللي ادت دور ماجي كانت يعني ممثلة كويسة، بس انا ما عجبتني فكرة انك تسوي انك تعرف عربي بزيادة. يعني انا عارف انك انت بتعطيني الدور حق ماجي اللي بتتكلم عربي مكسر، بس ليه تتكلم عربي مكسر بسرعة؟ يعني انا اضطريت اشغل الترجمة العربية والله. يعني في بعض الحاجات كثير منها ما عرفت اسمعها والله. يعني انا عارف انك تتكلمي وممكن هذا دورك يكون او جزء من النص او جزء من المسلسل انه تكوني انت تتكلمي عربي مكسر، وفي بعض الاحيان في حوارات ماجي حقيقي يعني حسيتها حافظ النص او مستنيه دكتور رفعت يخلص عشان يلا انا ابدا اقول نصي. لكن برضو في لقطات كثير جيده لماجي. في حاجه انا ما ادري اصنفها شيء جيد او شيء سيء، يعني لما مثلا يكون في موميا ملعونه كده جوتها سحر اسود، لما بيجوا بيحكوا لك القصه والله العظيم، يعني فلنفترض في الافلام الامريكيه بيحكوك عن انابيلا اللي هي الدميه المرعبه، فلما بيحكوك مثلا ماضيها هي بنت وانقتلت داخل بيت وكذا، فعشان كذا هي حلفت انها بتنتقم. موسيقى، طريقه سرد النص، طريقه الصوره كانت بتعيشك الجو. اما في مسلسل ما وراء الطبيعه، فهو لما يجيك شخص مثلا يقول لك والله هذه الموميا ملعونه، فهي كانت تحب واحد عشان اخوه مدري ايه، انت بتشوف الطريقه اللي بيلقي فيها والله مضحكه شويه. انت فاهم انه من جد بيقصد هذا وانه مو كوميدي، لكن ما عيشني الدور صراحه. فاللي كان يصحح لي او يصحح المشهد هو دكتور رفعت اسماعيل، لانه دائما بيسخر من اللعنات وزي اللي روح يا شيخ ما في شيء اسمه لعنات وهذه امور طبيعيه. طيب ختاما، ايش كم تقييمي للمسلسل؟ تقييمي للمسلسل صراحه 7.8. انت هتقولي ليه ما اعطيته 7.5؟ ليه ما اعطيته 8؟ ليه 7.8؟ انا بقول لك لو اعطيته 7.5 اعتبر اني مقصر في حقه، لانه صراحه انا لازم ادعم المنتج العربي ولازم ادعم الحلاوه اللي انا شفتها من موسيقى، من لقطات، من فارتقى الى 7.5 او الى 7.8. لكن ما وصلت 8 لاني اعتبر رقم 8 رقم كبير. اللي طيح الموضوع هذا او اللي خفف بجزء كبير من التقييم حقي هو السي جي اي. لكن هل هو مسلسل ممكن تتفرجوا؟ بالتأكيد ممكن اتفرجوا والله، يعني حتى انا مستعد اتفرج مرة ثانية. وهنا وصلنا لاخر المقطع، اتمنى انك استفدت واستمتعت، واذا عندك اي رأي او مخالفة رأي اكتب في التعليقات عشان نتجاوب سوا، ويمكن نتناقش ويمكن تقنعني ويمكن انا اقنعك. وان شاء الله عجبتكم المراجعة. اذا حابين اسوي مراجعة لحاجات ثانية اكتبوا لي برضو في التعليقات. بس اشوفكم على خير.